بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم جميعا. بعد ما أخذنا في الانتجريشن تكنيكس الانتجريشن باي سبستيوشن وانتجريشن باي بورتس وريدكشن فورمولا، وأخيرا أخذنا حاجة اسمها Trigonometric integrals. هنكمل الانتجريشن تكنيكس، والطريقة اللي هناخدها دلوقتي اسمها Trigonometric substitution، أو باختصار ساعات بنقول Trig substitution. زي ما انت شايف ال 3 identities دول، الطريقة بتاعت النهاردة اللي هي ال Trigonometric substitution dependent completely على ال 3 identities دول. أول identity اللي هو كلنا عارفينها 1 minus sin squared theta equal cosine squared theta. ال identity دي بسهولة لو أنا قلت multiply both sides by constant اسمه a squared، فالايدنتيتي هتتحول ل a squared minus a squared sin squared theta equal a squared cosine squared theta، مجرد ان انا ضربت في constant بس. ولو اخدنا root for both sides فهيطلع root a squared minus a squared sin squared theta ب a cosine theta. طيب نقدر نقول ان لو انا عندي root وتحت الروت a squared minus مش plus a squared sin squared theta، فالروت كله بيتشال وبيتحط بداله a cosine theta. بنفس الفكرة الايدنتيتي التانية 1 plus tan squared theta بsec squared theta، لو عملت multiply by constant a squared، لو أخدت root for both sides فالروت كله لو كان تحت الروت a squared plus a squared tan squared theta، فأنت تقدر تإليمينيت الروت ده كله وتحط بداله a sec theta. بنفس الكونسبت ان sec squared minus 1 equal tan squared، عملنا multiply by a squared واخدنا الروت، فنقدر نقول ان لو تحت الروت ترمين الاولاني a squared sec squared والتاني a squared، هيطلع الروت بيتشال ويتحط بداله a tan theta. لاحظ ان اللي تحت الروت ال a squared وال a squared ده نفس الرقم، يعني لو قلت 4 minus 4 sin squared theta دي أقدر أشيل الروت، أو لو قلت 9 plus 9 tan squared theta في الحالة دي هقدر أشيل الروت. فأنا هقدر أشيل الروت لو كان تحت الروت constant minus constant نفس الكونستانت في sin squared أو باقي الأشكال. طيب امتى بنعمل التريج سبستيوشن؟ طريقة التريج سبستيوشن دي بتتعمل امتى؟ طريقة التريج سبستيوشن بتتعمل لو شفت واحد من التلاتة روتس اللي قدامك دول في انتجريشن انت مش كنتش بتعرف تعمله قبل كده، لأن الروتس دي موجودة في الانفرس فانكشن. بتكلم لو الروتس دي موجودة في شكل انت مش بتعرف تعمل له انتجريشن، فطريقة التريج سبستيوشن دي هي المناسبة للحل. لو أخدت بالك عايزك تبص على الروت الأولاني ده a squared minus x squared، وتكمبير الروت ده بالروت اللي قدامك فوق هنا ده. لو شلت الإكس اللي هي هنا دي وحطيت بدلها a sin theta، هيبقى الروت ده شكل ده بالظبط. فنقدر نقول الروت كله في الحالة دي لو الإكس كان ب a sin theta الروت كله ينفع نشيله ب a cosine theta. بما إن هنا إن إحنا بنعمل substitution، دايما لما بنحط substitution على طول بنجيب الديريفاتيف بتاعه، يعني ال dx هي a cosine theta d theta. اللي فهم اللي أنا قلته يقدر يبريدكت التعويضات المناسبة هنا. الروت ده تقدر تكمبيره بالروت اللي فوق ده، تحط الإكس ب a tan theta، هتلاقي الروت كله بيتشال ب a sec theta، و dx ب a sec squared theta d theta. ولو هتعمل compare الروت ده بالروت ده هتلاقي الإكس المناسبة ب a sec theta، والروت كله بيتشال ب a tan theta، والdx ب a sec theta
تان ثيتا دي ثيتا. بنقدر نقول لو شفت واحد من التلاتة روتس اللي قدامك دول اللي هما روت a squared minus x squared أو روت a squared plus x squared أو روت x squared minus a squared جوه integration، فالطريقة المناسبة اللي تحل بيها الانتجريشن ده هي طريقة التريك سبستيوشن، وهي التعويضات اللي قدامك دي. هتقدر تشيل من الانتجريشن الاكس بالفاليو بتاعتها والدي اكس بالفاليو بتاعتها والروت بالفاليو بتاعته، تتحول إلى مسألة انتجريشن اوريدي انت بتعرف تتعامل معاها زي زمان. قبل ما نحل بالتريك سبستيوشن بفكرك بس ببعض الانتجريشنز اللي كان موجود فيهم الروتس دي. طبعا لو الروت موجود على طول ينفع تحل بالتريك، لكن في بعض الأحيان هي سهلة قوي وأبسط من إنك تروح لطريقة التريك سبستيوشن. الروت اللي قدامك ده 1 over root 4 minus x squared، دي already identity اسمها sine minus 1 x over 2. integration الروت ده هو sin minus 1 x over 2، والروت 1 over root x squared minus 4 بكوساين inverse x over 2. ولو كان عندي هنا دي شورت كات، لو عملت multiply by 2 هنا وعملت divided by 2 بره هتلاقي اللي فوق derivative اللي تحت الروت، فنقدر نقول دبل الروت فيطلع لها integration. ودي شورت كات تانية، لو عملت multiply 2 هنا وعملت divide by 2 بره فهيبقى function في الديريفاتيف بتاعها، هنقاد على الباور 1 ونديفايد على الباور الجديد. طيب لو شفنا الانتجريشن ده 1 over root x squared minus 4، ده inverse function اسمها cosine minus 1x over 2. لو حطينا x تحت دي برضو inverse function بتطلع 1 over 2 sec inverse x over 2، فكل اللي فات دي حاجات معروفة من الميثودز القديمة. لكن لو بصيت على الإكزامبل ده، لو حطينا x squared تحت بدل x، فدي مش inverse function ولا حاجة ولا طريقة من الطرق الانتجريشن قبل كده. وجود الروت ده في مسألة مش بعرف أعمل لها انتجريشن، علشان أعرف أعمل لها انتجريشن أقدر أعملها بطريقة التريك سبستيوشن. يبقى التريك سبستيوشن بنستخدمه لو عندي روت في مسألة مش بنعرف نحلها دايركتلي بالميثودز اللي فاتت. لو عندي الروت تحت أهو بس في اكس سكويرد فوق، طبعا اكس سكويرد فوق ده مش ديريفاتيف حاجة تحت ولا حاجة، فوجود الروت ده خلى طريقة الحل المناسبة هي التريك سبستيوشن. لو عندي روت فوق أصلا مكانش عندي ميثود بتحل حاجة فيها روت فوق، طريقة الحل المناسبة هي التريك سبستيوشن. يبقى التريك سبستيوشن لو عندي روت في كونستانت وإكس سكويرد في شكل أنا مش بعرف، أو طرق الانتجريشنز اللي فاتت ما بتحلش بيه، فنقدر الطريقة المناسبة للحل هي التريك سبستيوشن. طيب ده كده سمري للحاجات اللي احنا قلناها. بنقول طريقة التريك سبستيوشن بنستخدمها لو شفت واحد من الثلاثة روتس دول، روت a squared minus x squared أو روت a squared plus x squared أو روت x squared minus a squared، في مسألة انتجريشن مش سهلة. فالروت الأولاني ده السبستيوشن المناسب، حط x ب a sin ثيتا، ولو حطيت ال x ب a sin ثيتا هتلاقي الروت كله في الحالة دي بيتشال ب a cosine ثيتا. الروت التاني ده علشان يتشال حط الأكس ب a tan ثيتا، هتلاقي الروت كله نقدر نشيله ونحط بداله a sec ثيتا. الروت التالت حط الأكس المناسبة ليه ب a sec ثيتا، هتلاقي الروت بيتشال ب a tan ثيتا. التلاتة تريانجلز دول اللي مرسومين هنقول معناهم في السلايدز اللي جاية. نبتدي ناخد أول إكزامبل في التريك سبستيوشن. integration 1 over x squared root 4 minus x squared. في البداية لو الاكس سكويرد دي كلها على بعض ما كانتش موجودة، فيبقى الانتجريشن ده هيطلع sin minus 1 x over 2، ومش تبقى تريج ولا حاجة، تبقى الموضوع سهل. ولو كان الانتجريشن ده السكويرد دي ما كانتش موجودة، فكانت تبقى 1 over x root 4 minus x squared، كانت تطلع negative half sec inverse
x over 2 برضو ما كانتش trig substitution. يبقى إذا وجود الروت ده في مسألة مش directly بالطرق اللي فاتت نعرف نحلها خلاها trig substitution. ولو تفتكر في التريك substitution كان أنا عندي 3 روتس، ده كان أول واحد في التلاتة. فالسبستيوشن المناسب الأكس ب 2 ساين ثيتا، فالديريفاتيف بتاع دي اكس ب 2 كوساين ثيتا دي ثيتا، ومنها الروت ده كله بيتشال ويتحط بداله 2 كوساين ثيتا. وما تنساش ال 2 دي أنا عرفتها أصلا منين؟ ال 2 دي اللي هي إيه؟ اللي هي جاية من A سكويرد، فهي روت الفور اللي مكتوبة هنا. فروت الرقم عشان لو بدل الفور دي كانت 9 كان هنا هيبقى فيه 3. طيب عندك الإكس والدي إكس والروت، شيل بقى كل جزء من السؤال وحط بداله الفاليو بتاعته. يعني تقدر تشيل إكس سكويرد دي وتحط بدلها 4 ساين سكويرد ثيتا. تقدر تشيل الروت ده كله تحط بداله 2 كوساين ثيتا دي ثيتا. ونقدر نشيل الدي اكس ونحط بدلها 2 كوساين ثيتا دي ثيتا. نعمل simplify، شيل 2 كوساين اللي فوق مع 2 كوساين اللي تحت، فهيفضل 1 over ساين سكويرد ثيتا دي ثيتا. نقدر نعمل لها simplification ونطلعها كوسيك سكويرد. كوسيك سكويرد سهل في الانتجريشن تطلع نيجاتيف كوتان. أنا كده خلصت الانتجريشن، بس المسألة ما تنساش أصلا هي given in terms of x، فما ينفعش نرجعها ونسيبها in terms of theta، لازم نرجع مرة تانية من ثيتا لx. طيب احنا ممكن نرجع منين؟ نرجع من السبستيوشن اللي أنا بادئ بيه x ب 2 ساين ثيتا، يبقى ساين ثيتا هي x over 2. لو رسمت التريانجل ده والأنجل ثيتا عندك أهي، فتقدر تقول الساين هي الأوبوزيت على الهايبوتنس، فعملنا الأوبوزيت ب x والهايبوتنس ب 2، فنقدر نجيب الثيرد سايد في التريانجل روت 4 minus x سكويرد. وناخد بالنا طريقة التريك سبستيوشن، لو انت رسمت التريانجل ده لازم تلاقي الروت اللي موجود في المسألة موجود على سايد من السايدز بتاعت التريانجل. طب التريانجل ده رسمته ليه؟ أقدر أجيب بقى من التريانجل ده الفاليو بتاع الكوتان بكام. الكوتان هو عكس التان، اللي هي التان كان الأوبوزيت على الأدجيسنت، يبقى الكوتان هي العكس الأدجيسنت على الأوبوزيت، فيطلع روت 4 minus x squared over 4x. نشوف example كمان على طريقة التريك substitution integration root 9 minus x squared over x squared dx. زي ما قلنا قبل كده وجود الروت في مسألة مش دايركتلي بتتعمل بالطرق القديمة في الانتجريشن يخليها تريك سبستيوشن. لو نفتكر ده الروت الأولاني من التلاتة روتس اللي احنا متفقين عليهم. موجود 9 فوق في الروت، يبقى السبستيوشن المناسب x ب 3 ساين ثيتا والدي x ب 3 كوساين ثيتا دي ثيتا، والروت كله بيتشال ب 3 كوساين. نحط الحاجات أماكنها في الانتجريشن. نقدر نشيل الروت كله من اللي في الانتجريشن بالفاليو بتاعته اللي عندي هنا، فنحط مكانه 3 كوساين ثيتا. نقدر نشيل الدي اكس بالسبستيوشن المناسب بتاعها ونكتبها في مكانها في الانتجريشن 3 كوساين ثيتا. الاكس سكوير اللي موجودة تحت نحطها بالفاليو بتاعتها اللي هي 3 ساين ثيتا، فتبقى 9 ساين سكوير ثيتا. بعد ما تسمبليفاي ملتبلاي فوق في بعضه تبقى كوزين سكويرد على ساين سكويرد. تقدر تسمبليفاي تبقى كوتان سكويرد، والكوتان سكويرد ليها ايدنتيتي بكوسيك سكويرد ماينس 1. نقدر ننتجريت الكوسيك سكويرد بنيجاتيف كوتان وال1 بثيتا. كده خلصنا الانتجريشن، بس ما ننساش ان السؤال في الاول given in terms of x وانا خلصته ورجعته له in terms of theta. ما ينفعش، لازم لو given in terms of x نرجعه له in terms of x، وده نرجع عن طريق السبستيوشن والتريانجل زي ما عملنا في السؤال اللي قبل كده.
أنا عارف إن السبستيوشن بتاعي x ب3 ساين ثيتا، ومنها ساين ثيتا هي x over 3. نعمل تريانجل، والأنجل بتاعتي دي الإكس عبارة عن الأوبوزيت اللي هو أوبوزيت للأنجل ثيتا، وال3 ده هو يعتبر الهايبوتنس، نحط هايبوتنس نجيب السايد التالت روت x اللي هي 9 minus x سكويرد. وبعدين نشيل الكوتان، نجيب الكوتان اللي هو adjacent على opposite، فجبناها روت 9 minus x سكويرد over x سكويرد. طبعا الثيتا مش هنقدر نجيبها من التريانجل ولا حاجة، أمال الثيتا تتجاب منين؟ تتجاب من الروت ده. لو أنت عندك ساين ثيتا ب x over 3 فنقدر نشيل الساين نقول ثيتا هي ساين minus 1 x over 3، فنقدر نكتب هنا بدل الثيتا نكتب بدلها ساين minus 1 x over 3. كده السؤال خلص. example كمان على التريك substitution integration 1 over x squared في root x squared plus 4. أنا شايف هنا root في المسألة، وده الروت رقم 2 اللي كنا شرحناه قبل كده. السبستيوشن المناسب هو الx ب 2 tan ثيتا، علشان لما نيجي نسبستيوت هنا الروت يتشال كله بالفاليو بتاعته اللي هو 2 sec ثيتا. طبعا ودي x مننساش إن هي 2 sec squared ثيتا دي ثيتا. نسبستيوت في الانتجريشن كل حاجة بالفاليو بتاعتها، دي x شيلها بالفاليو بتاعتها اللي هو 2 sec سكويرد، وكمان الروت شيله بالفاليو بتاعته اللي هو 2 sec ثيتا، وكمان الإكس سكويرد تحطها الفاليو بتاعتها 4 tan سكويرد ثيتا. أعمل simplification، كنسل sec مع sec وال2 مع 2، فتطلع في فوق sec ثيتا وفي تحت tan سكويرد ثيتا. بسهولة تقدر تفك السك 1 على كوساين وتفك التان ساين سكويرد اوفر كوساين سكويرد وتعمل simplification فيطلع فوق كوساين وتحت ساين سكويرد. ترى ننتجريت دي ازاي؟ ممكن ننتجريت بأكتر من طريقة، بس أنا شايف ساين وشايف كوساين فممكن أعمل substitution سريع. أول هشيل اليو وأحط بدلها ساين ثيتا، ومنها الدي يو هيبقى كوساين ثيتا دي ثيتا، وأعمل دي بالسبستيوشن العادي. هيبقى فوق هيبقى دي يو ساين ثيتا دي ثيتا بدي يو، وساين سكويرد اللي تحت هتبقى يو سكويرد. integration 1 over u squared هي negative 1 over u. خلصت الانتجريشن ده، بعدين نشيل اليو ونحط بدلها ساين ثيتا. لازم بقى نرجع من ثيتا لإكس عن طريق التريانجل اللي اتفقنا عليه قبل كده. طب التريانجل ده بيتعمل منين؟ بيتعمل من السبستيوشن اللي عندي في البداية ده. هنشيل الإكس ونحط بدلها 2 tan ثيتا، يعني tan ثيتا بإكس أوفر 2، ونحط الأنجل دي، والتان بتبقى الأوبوزيت على الأدجسنت، ونجيب منها السايد التالت اللي هو الهايبوتنس. وبعدين نشوف الساين الفاليو بتاعتها كام، الأوبوزيت على الهايبوتنس، ونسبستيوت. كده السؤال خلص. مثال جديد integration x squared على root x squared minus 4. اتفقنا قبل كده الروت موجود، يبقى دي التريك substitution. ده لو تفتكر ده الروت رقم 3، هنشيل الإكس ب 2 sec ثيتا، وهات بقى أنت الديريفاتيف وشوف الروت بيتشال ب 2 tan ثيتا، وريبليس كل حاجة في المكان بتاعها. فبعد السمبليفيكيشن تلاقي اللي طلع sec cubed. ولو تراجع الليكتشر بتاعت البايبودز، كنا قلنا البايبودز كان 3 categories. كان الكاتيجوري التالتة اللي فيها حاجة بتريبيت نفسها كنا بنقول I، وبعد مرة أو اتنين يطلع ماينس I. كان دي مسألة من المسائل اللي بتتحل بالانتجريشن بايبودز، أرجو إنك ترجع لها وهتلاقي السولوشن بتاعها بالمنظر ده. طبعا احنا رجعنا السولوشن in terms of theta عن طريق بقى التراينجل، تقدر تحول الحل اللي في ثيتا ده in terms of x بكل سهولة. السؤال الأخير في التريك substitution integration root 1 minus x squared. طبعا عارفين وجود الروت ده خلى المسألة تريك substitution، وده هو الروت رقم 1 في الثلاثة روتس اللي احنا اتفقنا عليهم. فالسبستيوشن المناسبة اللي هنلمنيت بيها الروت، هنشيل الإكس بساين ثيتا ودي إكس بكوساين ثيتا دي ثيتا، والروت كله بيتشال
بكوساين ثيتا. اعمل بقى substitution، شيل الروت وحط بداله الفاليو بتاعته اللي هي كوساين، وشيل الدي اكس وحط الفاليو بتاعتها اللي هي كوساين ثيتا دي ثيتا. كوساين في كوساين بقت كوساين سكويرد، ليها ايدنتيتي بتتفك بالدبل انجل. بعد كده نعرف نعمل انتجريشن بسهولة. الانتجريشن بتاع ال1 هيطلع ثيتا، والانتجريشن بتاع الكوساين 2 ثيتا هيطلع ساين 2 ثيتا اوفر 2. وبعد كده نفك ساين 2 ثيتا ل 2 ساين في كوساين. ليه فكيت ساين 2 ثيتا ل 2 ساين كوساين؟ عشان لما اجي اعمل ريفرس سبستيوشن وارجع مرة تانية. طبعا انا برجع مرة تانية للاكس عن طريق السبستيوشن. اكس بيساوي ساين ثيتا، ومنها ساين ثيتا باكس على 1، ومنها لو دي ثيتا يبقى الساين هو الأوبوزيت اكس على الهايبوتنس 1، ومنها نقدر نحسب السايد الثالث بكام. وبعد كده نقدر نشيل الساين ثيتا ونحط بدلها الفاليو بتاعتها اللي هو x over 1 اللي هي دي. بعدين نشيل الكوساين ثيتا، نحط بدلها الفاليو بتاعتها اللي هو روت over 1 اللي هو الروت. طبعا وال2 دي جاية من 2 over 4. طيب والساين ماينس 1 x دي جت منين؟ جت من الثيتا دي اللي هي ثيتا، شلناها من هنا بساين ماينس 1 الx. وبكده خلصنا طريقة التريج سبستيوشن، وإن شاء الله المرة الجاية هنتكلم على ميثود جديدة اسمها partial fractions.